لك ايه ام تحسين، انا جاهزة للعرس وبنتي عملت لي مكياج قال surprise، ما خلتني اشوف مشان ما اتفاجئ، وطول الوقت كنت عم بغني shine bright like a diamond لهي مقصوفه الرقبة، هاي ريحانة يبلاها بقتلش قد حلوة. ايه يلا. حيواني لعندي ام الريزين. لك كولي عليك قد ايه بهيم. I English perfect. Do you speak English? Of course. Where's the subway? ساعة ساعة واحد إلا is we okay؟ سلام. صار لك شيء؟ بدك مساعدة؟ إن شاء الله. نظبط الحسابات. هاي 50 من خالي سميحة و5 من خاله محمد، باقي عمو أحمد وعمامي كوثر. هذاك العيد ما عطاني عمو محمد، ما بروح لعنده. طيب ها هاي نعمة كريم، وهي الضيافات اللي اجتني بضيف منها، ما بشتري ضيافة جديدة. يصل لك شيء؟ Oops selfie. ماما شو طبختي لنا اليوم؟ مجدرة. مجدرة. Remember all the things we wanted. Now all our memories. اصلا الخس طيب. السلام عليكم. ما عملت شيء. قال يعني فيلم بالعيلة، خلينا نشوف يعني. ماما حدا بالبيت؟ قولي. ما حدا بالبيت، ما حدا رح يقرب مني، ما حدا رح يقرب مني. قربوا جربوا. You know, for the first one, it's really looks so wrong, you know. I'm sorry, wait a second, John. Can I help you? You are donkey. You are monkey. You are the manager? Yes. English courses for shawarma. You have shawarma. محشي. Sorry. فهيك صار يا ابني. ماما انتي مو معقولة. فرشي التراب يضمني. بكره بنكمل. استاذ عم نحصل فراغ. كل عام وانت بخير ماما. ايه وانتو بألف خير ماما. ماما كل عام وانت بخير. وانتو بخير ماما. عم بقول لك كل عام وانت بخير. لا تقبر قلب امك. وانت كثير حلوة هالبلوزة، بس هاي للبنات مو للصبيان. بتعرف انها للبنات؟